السلام عليكم اخوات، نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير وصحه جيده. الا باقي ما شاركتوش معايا في القناه شاركوا معايا في القناه، فعلوا الجرس، لايك وكومنتير الا عجبكم الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله. بالنسبه للبنات اللي شافوا التصويره ديال التشيز كيك ديالي اللي درت مؤخرا في الواتساب، دابا غنعطيكم المقادير ديالو، غادي نجربوا المره الثانيه. المهم كيكون عندنا 300 ملغ، يعني 300 غرام ديال البسكوي. استعملت هذا النوع ديال البسكوي اللي طحنته. 300 غرام ديال البسكوي غادي نديرو مع 150 غرام ديال الزبده مذوبه. الزبده ذوبوها في عافيه مهيله باش ما تجيش فيها الريحه ديال الحراق. من بعد كاينه 150 غرام ديال السكر كلاصي مع 250 غرام ديال الكريم فريش وثلاثه الورقات ديال الجيلاتين اللي غادي ندوبهم ابري في الماء بارد، والعصير ديال 4 ديال الحامضات وجوج الانواع ديال الجبن. انا استعملت هاد الجبن جبلي ناتور، يعني ما فيه حتى شي نكهه، وهاد الجبنه ديال تشيز كيك، جبنه ديال القشطه. وبوغ لا ديكوراسيون غادي نستعمل الفريز وغادي نستعمل كيوي. نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي ندير، غنجيب واحد البول اللي غادي ندير فيه هادو، بول اللي غادي ندير فيه الزبده مع البسكويت اللي انا طاحنه. غادي نجمعو مع الزبده. نورمالمون هي اللي عندها الميكسر اللي كيطحن كلشي، من الاحسن تطحن الزبده مع البسكويت، دو بريفيرونس تطحن الزبده مع البسكويت. ملي ما عندهاش في هذه تجمعها غير هكا بهاد الطريقه. المهم البنات، بعد ما جمعنا 300 غرام ديال البسكويت اللي مطحون مع 150 غرام ديال الزبده اللي دايبه على عافيه مهيله هكا كتولي بعد ما جمعناهم. المهم نتمنى انكم تكونوا كتشوفوهم. غادي نجيب السيركل اللي غادا ندير فيه المونتاج ديال هاد البسكويت. بون هذا هو السيركل اللي غادي ندير فيه المونتاج. غادي ناخذ بابي سلفوريزي بليتو بابي كويسون، يعني ورق ديال الزبده تبسيل. غادي نفرشو بهذه الطريقه وغادي نابليكي هذا هنا البسكويت ديالي. بهذه الطريقه. المهم البنات غادي نكمل يعني نقاد هذا البسكوي في هذا المول ونرجع لكم نكملوا البقيه. المهم البنات كما كتشوفوا معايا قاديت هذاك البسكوي اللي خلطت مع الزبده، درته هنا كومباس يعني هو لتحت. غادي نحطوه في الثلاجه يشد راسو ونرجعوا نكملوا. المهم البنات ملي درت البسكوي في الثلاجه خديت 3 الورقات ديال الجيلاتين، درتهم يذوبوا في الماء بارد، ماشي يذوبوا ولكن غير يرطابوا في الماء بارد. اون اطوندون نتسناو عليهم يرطابوا. غادي نطلع الكريم، غادي نطلع الكريم فريش ونكملوا البقيه.
البنات الكريم فريش ديالي من بعد ما طلعتها كتكون شاده في راسها. غادي نجيب بول باش نحطو فيها. المهم البنات غادي نكمل هاد الكريم اللي بقات لي هنا، نحطها في هاد البول وندوزو للخطوه الثانيه. المهم البنات رجعنا من بعد ما طلعنا الكريم حطيناها على جنب. دابا الخطوه الثانيه شنو؟ غنجيبو كاسرونه غادي نديرو فيها العصير ديال 4 الحامضات، غنديرو على البوطه. بما دفى ليا شويه غادي نزيد عليه 3 الوراق الجيلاتين اللي ديجا في الزكت في الماء بارد. دابا الخطوه الاخرى اللي غندير شنو؟ غادي نشد هاد الاجبان جوج الانواع، جبلي ناتور ما فيه حتى شي نكهه، وهاد الجبنه ديال بريزيدون الكريم تشيز غادي نديرهم باش يتخدموا مع سكر كلاصي. 150 غرام ديال السكر كلاصي. غادي ناخذ هذا جبلي حتى هو غادي نديرهم بجوج. غادي ندير معاهم ديك 150 غرام ديال السكر كلاصي، غادي نديرها مع الاجبان بجوج. وغادي نديرهم كيتخدموا بجوج، كيتميكساو بجوج بليتو بثلاثه، حيتاش كاين معاه حتى السكر كلاصي. الاول غادي ندير هادي وغادي نخليهم كيتميكساو. دابا البنات هاد 3 الورقات ديال الجيلاتين هنا راه عندي كيتميكسا الجوج الانواع ديال الاجبان اللي درت مع سكر كلاصي. اللي ما عندهاش الميكسور ديال الباتور يعني تخدم باليدوي عادي، والكريمه راه كتطلع حتى هي بالطراب اليدوي. المهم نرجعوا هنايا عندي 3 الورقات ديال الجيلاتين اللي جا في الزكت، غادي نعصرهم مزيان. غنعصرهم مزيان وغنزيدهم على داك العصير ديال الحامض اللي درت فوق البوطه باش يذوبوا. المهم البنات هنا بعد ما ذوبت الجيلاتين مع العصير ديال 4 الحامضات غادي نخليه حتى يبرد. غنجيب واحد كاس نديرو فيه يبرد، نخليوه حتى يبرد توتالمون. عاد نزيدوه على الخليط ديال الاجبان بجوج اللي درناه مع السكر كلاصي كيتميكسا. غادي نبقاو نزيدوه بشويه بشويه ولكن حتى يبرد باش ما يخسرش لينا الكريم. المهم البنات بعد ما بردت العصير ديال الليمون ديال الحامض اللي درت مع الجيلاتين فوق البوطه دابو بجوج، غادي نضيفو على الخليط ديال
جوج الاجبان. في الاول غادي نضيف شويه وغادي نرجعو يتميكسا. وغادي نبقى نضيف بشويه بشويه شويه في الفيتاس. نحاول نضيفو بشويه بشويه. نستمروا البنات على هاد الطريقه حتى نكملوا العصير ديال الليمون اللي ديال الحامض اللي عندنا، ونرجعوا نتلاقاو في ليطاب الثاني. المهم البنات الخليط ديال جوج الاجبان اللي خلطنا مع السكر كلاصي، زدنا عليهم العصير ديال 4 الحامضات مع 3 الوراق ديال الجيلاتين مذوبين فيه. هذا هو الخليط كيخرج هكا داير. غادي نزيدوا عليه ندخلو فيه بشويه بشويه ديك الكريم فريش اللي ديجا طلعنا. بسم الله. بهذه الطريقه غير بشويه باش ما تحلوش باش ما تحيدوش البرد اللي طلع ديجا في لاكريم، غير بشويه. وريكم باش تشوفوا. غادي نستمر في هذه الطريقه. ما ديروش الباتور، كتحيدوا الباتور، كتخدموا غير بالسباتيول عاديه باش ما تحيدوش داك البرد كامل اللي دخل في الكريم. غادي نستمر البنات حتى غادي نكمل هاد الكميه كامله اللي عندي ديال الكريم. ديك الساعه ندوزو ليطاب الاخرانيه. المهم البنات بعد ما كملت ديك الكريم كندخلها في داك الخليط ديال الجبنه اللي درت مع السكر كلاصي وربعه العصير ديال 4 الحامضات. هكا كيولي. غادي نجيب داك البسكوي اللي ديجا درت في المول من الثلاجه وغادي نمشي. البسكوي هو هذا، شد راسو. غادي نكفو منه هذا الخليط. المهم البنات انا كبيت داك الخليط ديالي كامل، غادي نديرها في الثلاجه. نورمالمون على الاقل خاصها تبقى 6 سوايع في الثلاجه. انا غادي نخليها ليله كامله. ابخي عاد ملي كتدوز ديك 6 سوايع انا كما قلت لكم غنخليها ليله كامله او موان تبقى 6 سوايع في الثلاجه. انا فاش غادا ان شاء الله نخرجها من الثلاجه عاد غنديكوريها اللي عندكم في الدار. انا غنديكوريها بالكيوي وبالفريز. هي اصلا كتجي زوينه بزاف بالنسبه لي عزيز عليهم المذاق ديال الحامض. المهم البنات هذا هو الشكل ديال التشيز كيك ديالي بعد ما بات ليله كامله في الثلاجه. انا خليته ليله كامله. البنات اللي غيديروه في النهار انا صيبته في الليل. البنات اللي غيديروه في النهار يخليوه مينيموم 6 سوايع، هذه اقل ما يمكن من الوقت في الثلاجه. المهم نحيد لي هذه
صافي سوفريزي. كنغطيوه باش ما يشمش لينا شي ريحه في شي حاجه كاينه في الثلاجه. وهذا الشكل ديالو. كما قلت لكم غادي نزوقو بالكيوي، غندير لي ديكوراسيون بالكيوي وبالفريز. اول حاجه غادي نديمو ليه، غادي نحيدو من هذا المول، عاد غنتلاقاو باش نشوفوا الديكوراسيون. بون البنات هذا هو الشكل بعد ما حيدته من المول. هذا هو الشكل ديال التشيز كيك ديالي. دابا غادي ندير ليه الديكوراسيون. نحطو على جنب، غنمشي نجيب كراده والموس. بون الديكوراسيون انا غادي نستعمل الكيوي نقطعو. فريز نقطعو على جوج، نشدو الفريزه هكا صافي. ساليت تقطع، كنت ديجا مقطعه، غير وريتكم كيفاش كنقطع وصافي باش ندير الديكوراسيون. نحيد هادو نجيب تشيز كيك ديالي. غادي نبداو هنا بالفريز، فريز كيوي. نجيبو كيوي عاود نديرو الفريز. نتمنى انكم كتشوفوا مزيان. بون بنات غادا نكون ساليت. نتمنى يكون كيعجبكم التشيز كيك ديالي. هو هذا. ما تنساوش تدعموني في القناه وتهلاو في راسكم، وشكرا بزاف.